خوت دابا ندخل واحد المطعم ديال الاكل الشينوي، شوفوا الطريقة كيفاش غيستقبلونا. احنا ندخلوا هنا. Hi. Yeah. Order over here. Sorry. شو طريقة الترحيب ديال انت تبغي تخرج تاكل تتسالي تيبقى يرحبوا بك بحال هكا. شوف ملي ندخلو كيفاش غيعاملونا. دابا راه تنفيلمي بال GoPro وتنفيلمي بالتليفون. ها هي لونساتيم راه غادي ندخلو. شو طريقة الترحيب. شنو طريقة الترحيب كي دايرة؟ Thank you. شوفوا طريقة الترحيب كي دايرة. هادشي غريب ولا ماشي غريب؟ المهم في اطار من تجي الماكلة راه ان شاء الله نشاركوها معكم شي هي كي دايرة ونوريكم كي دايرة. نوريكم واش المهم حنا راه déjà دقناها بانت لينا واعرة بزاف، المذاق ديالها واعر بزاف. الخوت ها هي وصلت دابا الماكلة، ها هما كما تشوفوا هاد الدجاج مقرمش زوين، هادي la soupe بنينه بزاف، فيها سباكيتي وفيها نص بيضة مسلوقة. المهم هاد la soupe سطاتني انا بعدا، عجبتني بزاف بنينه. وهذه عبارة عن دجاج هو مقرمش مدورين ومع واحد الصوص بحال ال sauce algérienne تقريبا، ومع هاد المايونيز صغيرة كوكا صغيرة. هذا الثمن ديالهم تقريبا داير ما بين 30 35 درهم الواحد. ندوقوا معاكم نشوفوا كيفاش تكون التجربة. عيط لها قول لها. خوت انا تهبطوا لكم جوج عواد، ولكن حنا ما نعرفوش ناكلوا بها شي صعيب الماكلة ديالهم، بالخصوص سباكيتي ما تبغيش تهز فيها جوج عواد. هادشي علاش حنا موجدين التصويره ديال الفرشيط غنجبدوها لها نوراها باش تجيبها لينا. بقاو معنا تشوفوا الامور كي دايرة. بليز هاي دابا عيط لها الخوت، مسكينه كتجي جاية عندك بالزربه. Give me two. Please. Oh yeah. Two. One or two. Two. وريت الفرشيط هاي مسكينه مشات تجيبها لي. Thank you. Yes, sir. هذه اللي تنفهموا لها حنا العرب، اش لا حنا شي عواد ولا. هذه واعرة بزاف، الدجاج هذا واعر بزاف. شو كيدير القرناج ديالو. هادي العواشق تيعطيوها لك الا بغيتي تشرب la soupe، داير بحال شي مغرفه صغيرة زوين، فيها هاد اللعيبة من الجنب باش الا بغيتي تعلق في الجبانيه باش ما طيحش لك الداخل. هاد la soupe واعرة الخوت بزاف. يلا خوت حنا نوضو شوفوا الطريقة كيفاش يبداو يرحبوا بينا. يلا التبصير ما بقى فيه والو، باش عارف هداك الشيء راه كان بنين. هانتوما خوت. Thank you, thank you. Thank you. هادشي رحبوا بيه. دابا الخوت نشوفو شي وجهه جديدة باش نشربوا واحد العصير كاين فوق واعر. المهم نشوفوا هاد المطعم تا هو، هذا ديما عليه الزحام بزاف، غيكون معروف عندهم. ديما عندهم الصح. يلا نوصلوا لفوق اخوت ونعاودو نرجعو معاكم. ها واش يبان لكم اللور باقي فيه الصف، هذا فين ما نجيو عنده تنلقاو فيه الصف. شوف الماكلة عندهم حتى هي، هذه بحال الحلوى معمر بالفرماج. مكتبة عندهم كبيرة، أجواء زوينة. هاد المطعم هذا البارح لاحظنا فيه الخليجيين بزاف، فيه الخليجيين بزاف، يعني بيزيريا في بيتزا. نرجعو الخوت نطلعو بحال هكا. تدوز بالكاميرا من حدا البوليس تما مشي يهضروش معاك، ما تيقولوا لك لا انتردي لا والو، صور سجل خذ راحتك، ما كاينش اللي يهضر معاك. هما الحوايج البنات المسائل كي دايرة هنا، فتيات هما بلايصكم اشكال وانواع. شي ديال sport. السيكان الدارات اشكال وانواع ديال السيكان ديال الفتيات. يلا اللي عجبو شي sac يدير j'aime commentaire باش نصيفطو ليه، صيفطو ليه شي كوليات لباب الدار. منساوش حنا في اطار مع الهيموفيليا اللي تيعانيو بزاف في المغرب. غنبقى كل كلمة اي vlog دزت غادي نقول هاد الكلمة هادي، تيعانيو بزاف في المغرب. عندنا الحوايج ديال الدراري، شوف الخوت كي دايرة qualité. من الباليزات الصغار هادو qualité شوف دايرين. هذا ناقصين 50% الصوت. هاد اللعيبات تيعجبو البنات بزاف، هاد التيرموسات هادو. هذا معرض ديال وقيلا ديال سامسونج ديال ال électronique. هاي كاينه سامسونج S24 Ultra. خوتنا الهواتف فيفو. Yes, Vivo. This is the new one from Vivo Y100. Lagi nge-vlog ya. هذا الثمن ديالو، المواصفات ديالو باش تيكون وقيلا عطيني الثمن ديال abonnement شحال فيه من جيجا، 8 جيجا 256. Thank you, terima kasih. Next, selanjutnya ini Van Gogh warna yang halus. Ini terkenal banget. Terkenal meluas temen. Nah, dia sebenarnya warnanya juga Senang kecil, let's say senang bisa kecil. cuma dua kan sebenarnya. Jadi Cuma nanti semua bisa makan doang. semua film Sisanya memang di kamu tarik dari dua warna itu aja. Next, ini. Nah, ini tuh هذه تصايب l'incassable screen tinggal aku demo pakai ديال اي تليفون. Benar, karena nggak afdol kalau misalnya Kak Alvin nggak gambar langsung, benar nggak? Iya kan? Siapa yang mau lihat Kak Alvin gambar langsung nih? Oh, kan udah banyak yang tunjuk tangan. Kak Alvin silakan siapin dulu. Oke. Oh, jadi sambil tanya jawab aja. Boleh. Ini. Jadi ini. Screen. Oh gitu. Nih. Ini kalau لاكوست. خوت دابا وصلنا هاد المكازا هادي كيف ما تشبان لكم. هاد المكازا معروف بهاد الانيمي، راه معروف Demon Slayer، راه فيها الحوايج ديالو، فيها الحوايج ديالهم اللي مرسومين فيهم اللوغوات ديالهم وداكشي. هذا مثلا هذا هاد الحوايج كاملين عندهم علاقة بهاد الانيمي هذا. هنا بلاصة النساء. هادو les produits ديال البنات، فتيات تجميل وداكشي. الزيوت عرفتي البنات الا جاو هاد البلاصة هادي اللهم غادي يخرجوهم حتى يحطوا الثروة ديالهم كاملة. اهلا بخير الحمد لله. مغربي ضروري ضروري. الله يحفظك. راه كنت نفسه نشوف الا غادي يبان المغربي غادي يبان الراس. لا السيبه ديالك بلاتي بلاتي يقولوا السلام. مرحبا الله يحفظك. دابا وصلنا هاد عصير ديال الشكلاط، ندوقو ونقول لكم كي داير. صراحة زوين بحال الكريمة مخلط بالشكلاط، ها الشكل ديالو، ها اللوغو ديال هاد الشركة اللي جينا خدينا منها اللي هي، وفي جلسه بحال هادي. شو جلسه كي دايرة. تنطلعوا على التحت بثمن رخيص، تقريبا دير شي 13 درهم مغربي. يعني جلسه في مول اللي واعر ومشروب اللي واعر وبثمن رخيص راه ما تلقاهاش في المغرب. خوت هادشي راه في وسط المول. دابا كما قلت لكم كاين واحد المول وغادي واحد الممر، هاد الممر تيديك المول واحد اخر عاوتاني. هادشي راه بزاف. هانتوما راه مازال باقي الفوق عاوتاني. هادشي واعر، السوشي، هادي بلاصة السوشي، هادو كاملين قالوا لي السوشي واقع. ها هو الفيو كاين تحت. هذا بحال pâtisserie صغير فيه كرواسون لعيبات. شي واعر. هذا glace. خرجنا في واحد الديكور اخر الخوف. هذا شكل اخر عاوتاني خرجنا فيه. هانتوما شوف شوف الديكور هنا كيداير، راه مازال هادشي غادي الفوق. هانتوما الفوق هادشي راه باقي لتحت وباقي الفوق. شوف الفوق شنو واصل. عندنا بلاصة الدراري الصغار بغا يمشيو يلعبوا بهاد الطوموبيلات بقا يدورون. صراحة هادشي واعر. مش نبغيش ندور لكم كاميرا عندي، باش نبغي نشوفكم نخليكم تشوفوا المناظر وجهي ما عندكم ما ديروا بيه. المهم دابا حنا كما قلت لكم هذا في اطار تندورها واحد تقريبا 25% ديال المول، ما نقدروش ندورو كامل حيت لا نهاية ليه. دابا بحال هاد الطريق شوف عاوتاني فين خرجاتنا طرقان اخرى، وشحال من طريق خليتها ورايا، يعني كل وحده فيهم فين تتخرج. I know you want me, بس ما قدرتش انا نزيد. خليني.